السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم في صحة جيدة واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله ندير معكم عرض ديال هاد القفيطنات ديال جوهره، تنتمنى تنال اعجابكم. براندات البلوطه بالعقيق المهرس. نبدا معكم بسم الله. هنا عندي الكميمات مخدومين على 6 د الغرز ودريس ديال عين وحاجب. شوفوا العقيق المهرس داك الصغيور تيجي لاصق على الخدمة، والخدمة مخدومة على جوج شعرات، تتجي زوينة وراقيه. الكميمات بجوج نفس الطريقة. هنايا نص طوق طلعتو على 20 غرزه. هانتوما تسمح لي الاخت اللي كانت بغات هاد البلوطه الطريقة ديالها وما حطيتهاش، ان شاء الله قريبا نحطها لكم، غير سمحوا لي راه ما تنقدرش باش نصور ونحط في القناة. باقا مأثره فيا الموت ديال الام ديالي، لا يحرم شي وحده من الام ديالها واللي ماتت الام ديالها الله يرحمها ويرحم ميمتي وجميع المسلمين يا ربي امين. يسمحوا لي مرة تنشارك معكم هكا موديلات اللي خدمت وصافي، سمحوا لي. هنا تحت نص طوق هبطتها بالثلاثيه، راه سمحوا لي التصوير ما عطيش حق الخدمة، وحتى اللون ديال الجوهرة ما عطيش، باين شي بمفتوح هو شي بشوية مغلوق. غيسمحوا لي على هذا التصوير، تنتمنى تنال اعجابكم. هنا الدورة ديال العنق حتى هي دورتها على 6 د الغرز ودرت لها سنينات ديال واحد. هانتوما هنا الصديفه اللي تندير مغلفه، تتجي حتى هي زوينة العوينة ديالها. هنا درت هاد الرباطي وبريد في الجناب، وهنا الوسط ديال البلوطه خلاص راه طارز راسو، عامرة بالعقيق المهرس. والعقيق المهرس ديما خدموا بالعقيق المزيان، ما تيحشمش مع ال client، في نفس الوقت تجي الخدمة ديالو متقونه وتيجي العقيق ديالو مقاد، ماشي تجي وحده كبيرة وحده صغيرة، تيجي قد قد. تنتمنى تنال اعجابكم. ندوز معكم الموديل الثاني. الموديل الثاني الكوزه مطروزه بالبريد والرباطي، حتى هي طالعه على 20 غرزه، والكميمات حتى هما على 6. هانتوما هنا درت الضريس ديال 3، وهنا حتى هي مطروزه. هانتوما خدمة اللي هي رائعة، تنتمنى تنال اعجابكم. هنا حتى الدورة د العنق دورتها على 6، حتى هنا درت داك الصطيفه تجي زوينة متقونه. هانتوما هنا درت الضريس ديال جوج الجنيبات وتنثبتوه مع الثوب باش ما تيبقاش يطلع. هانتوما لاصق. هانتوما تحت نص الطوق درت فيه غير جوج الغرز باش هبطتها حتى لتحت. خديمه اللي تجي اكثر من رائعة، ديما خدمة على جوج شعرات، خدمة على جوج شعرات تجي حقيقة متقونه وزوينه. تنتمنى تنال اعجابكم. ما تنساونيش من like فضلا منكم ماشي امر. تنتمنى هادشي يعجبكم وتستافدوا منه، واي سؤال انا راه الاشارة، اي سؤال سولوني نجاوبكم، وان شاء الله قريبا نبدا نحط معكم الفيديوهات ديال تعليم الرنده. ان شاء الله سيدنا رمضان قريب على الابواب، وبزاف د البنات الاخوات تيبغيو يتعلموا الرنده، يديروا جليلبه ديالهم، يديروا قفيطين ليهم. ان شاء الله دابا نبدا نحط معكم دروس. وسمحوا لي تاع التصوير ما عنديش المانكا باش نلبس لكم القفطان باش يبان لكم، هي حاطاه فوق الطبلة. شكرا لكم ولا يخطيكم عليا. السلام عليكم ورحمة الله.